العجيب انا الحين اللي متعجب منه حصة انك متابعه كل الاعمال، انا متابعه إي والله السياسية ووجه والله قاعدة اطالع بصراحة، قاعدة اتابع يعني، لان متعه المشاهدة يعني. برمضان عندك فترة قبل الفطور عندك مجموعة من المسلسلات، وقبل لا قبل لا تتسحر هم مجموعة من المسلسلات. نهار طويل. نهار طويل صح. ومسلسل بعدين ما شاء الله بالليل. المواقع اللي قاعد تنزل بعض المسلسلات تخليك تقدر تطالع كذا مسلسل، يعني ما يطوفك شيء. ما عندك شيء السنة. ولا. وين الطبخ؟ منو كان ويانا اللي اعطاك واحدة قد صبعك؟ هلا. كنت وياها برنامج طبخ. ايه. انا معاها شو لو حكي نقوله؟ إيه، شلون؟ شو لو حكي إيه، نقوله؟ شو المهم انتهيت انا ولا ادري منو بخرشد. بخردش. ما ادري ايش قال لها على صبعها هيك يقول لها. لا هو قص صبعه. انت قصيتي صبعك. اي انا قصيت. انا واقف برا قال لها يا اصابع ولا ما شنو؟ شكت تقول اي ولا دم. واحدة بواحدة. ضمير ويا الكبر صعب. بس حلو البرنامج كان.